بلدي يحاصره التتار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، من كل ناحية يجيء صهيل خيلهم ويرتفع الغبار. في كل ناصية تضيء سيوفهم مثل البروق بليلة شتوية، وصياحهم كالرعد مفتتح لسيمفونية الدم والدمار. والفرقة السرية المايسترو تحتل حفرتها العميقة دونه، وعصاه تحت الأرض تبدأ بالإشارة للزلازل، ثم تدفع بالبراكين المدمدمة الأوار حتى تهد ممالكا وتفتت المطلوب منها أن يفتت، مثل ذرات تواصل الانشطار فالانشطار فالانشطار. وكذا يعود العالم العربي بضع قبائل، وتقوم إسرائيل كبرى بين نهر النيل بعد جفافه، وفرات أرض الألف ليلة بعدما ذبحوا هنالك شهريار. وتعم فوضاهم ربانا مثل فيروسات أمراض الطيور أو الخنازير السريعة الانتشار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، يا أجمل الغزلان يا بلدي أنا، تمشي الهوينة تقطع الغيطان مزهوا بقدك يا رشيق القد بين ذكرنس وبني مزار. تستعرض الصفصافة والجميزة، ترمي قبلة للسرو أو للسيسبان، وتحتسي الرشفات من قطر الندى فوق الغصون وفوق قضبان القطار. تخطو خفيفا مطمئنا في المزارع، تخطو خفيفا مطمئنا في المزارع، طاعما فولا حراتيا، وملتقما هنا وهناك عودي خسة ريانة الأوراق بضة الاخضرار. ماذا فعلت لهم غزالي كي يمدوا حولك الشرك المفخخ بالعبارات البذيئة والمسامير الصديئة والزجاجات الملوتوف مليئة بالكراهية الشديدة الانفجار؟ ماذا فعلت؟ ماذا فعلت لهم غزالي غير أنك كنت محتفلا حبيبي بالوجود وبالسجود على حصير العشب، تلسم برعما غضا فيأخذ في التثاؤب والتمطي، ينفض النوم المغطي جفنه بيد ويبدأ الازدهار. ما إن مشيت على رخام يا غزال البر، أثمر إثرك المانجو وأزهر من خطاك الجل نار. في كل درب من دروبك زفة الصبيان من بعد الختان، وحلقة الحاوي وأسبوع الوليد مغاته يهتز في الفنجان من طرب، وفرحة ليلة الحنة وزحمة مولد ريفية حول المقام، وحضرة للذكر أو دقات زار. في كل درب في كل بيت من بيوتك، في كل بيت من بيوتك وقفة للعيد، يأبى العيد فيها كي يواتينا مجرد الانتظار. فإذا بثومة أم كلثوم تغنينا، يا ليلة العيد أنستينا وجددت الأمل فينا، وفينا
لا يعيش سوى الشغوف بالانبهار. نحيا الحياة بسيطة لا طعم فيها غير ما نضفي عليها من طرائف كالبهار. رغم المصاعب فالحياة لدى عموم الناس في بلد ابتكار. يا أجمل البلدان يا بلدي أنا، يا أجمل الغزلان قاطبة على وجه البسيطة. جئت من قلب الصعيد، أتيت من منشية الإسكندرية، من شتى أسوان، من شجن السواق السبع في الفيوم، من طابة ومن بوابة السلوم. من كل الربوع أتيت تخطر في دلال ليس يخلو من وقار. يا أعجب الغزلان طرا، يا أشجع الغزلان، كنت على صيام حين حولت الهزيمة لانتصار. في مدى ست من السنوات ضمدت الجروح ورحت تقفز فوق خط النار، عابرا القناة لكي ترد لكل شبر في بلاد الاعتبار. أسدا هصورا يلبس الكاكي غزالي كنت، والفئران دونك فارة ترجو السلامة من براثنك المهيبة في الفرار. يا أجمل الغزلان قاطبة وأعجبها جميعا، حين أنت ترق تصبح مثل عصفوري كناري بطقس الوصل أو زوجي هزار. وإذا ظلمت تثور ثم تثور، بين الثورتين تزغرد الأم العجوز، وترقص البنت الحيية رقصة لا إثم فيها، حيث يضبط وحدة الإيقاع تصفيق الصغار. ماذا فعلت لهم غزالي غير أنك كنت معتدا بذاتك، مرسلا في ذكرياتك طائرا من طيبة أو منفى أو ممفيسة، يحمل عين حورس روح أوزيريس، تحملها يد إيزيس في جسد من الوادي، بمفرق شعر جبهته ترددت كما إكليل غار. ماذا فعلت لهم غزالي غير أنك كنت معتدا بذاتك، مرسلا في ذكرياتك طائرا من طيبة أو منفى أو منفيسة، يحمل عين حورس روح إيوزيريس، تغرسها يد إيزيس في جسد من الوادي، بمفرق شعر جبهته ترددت كما إكليل غار. لكنهم لا يدركون من الغزال جماله، لا يبصرون سوى تراث اللحم مصلوبا على سيخ حديدي وتحت السيخ نار. يا أجمل الغزلان ماذا قد فعلت ليرصدوك بكل أحداق الستلايت وآذان الرادار؟ ماذا فعلت ليوصدوا الآفاق دونك كلها فتصير مثل الماء يغلي في إناء محكم جدا يفور به البخار؟ ماذا فعلت لهم أجبني غير أنك كنت تحمي من عداتك صومعاتك، كنت ترفض أن تسلم قطة الغازين مفتاح الكرار، وظللت تزرع ثم تحصد ثم تزرع ثم تحصد، مثل شمس لا تغيب سوى لتشرق كي تعول بنيك، حتى لا يدق حولك الأبواب بابا بعد باب يسألون عن الفتاة على الموائد كل جار. ماذا فعلت سوى اهتمامك بالفلاحة يا غزالا سندسيا، كي تؤمن طين واديك الخصيبة أمام زحف الرمل أو غزو القفار؟ ماذا فعلت سوى غرامك بالبناء، بنيت أهراما لتطلق للسماء مراكبا شمسية،
فوق المتون بها دعاء أن يصون الله مصر فلا تزل ولا تذل ولا تضام ولا تضار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، بدأوا بليلاك المريضة في العراق، فتونس الجرداء، فاليمن التعيس، فليبيا حتى الشقيقة سوريا، هم أبطأوا الخطوات صوبك كي تصير لهم مكافأة اكتمال الانتصار. فالصورة العملاقة التكوين، الصورة العملاقة التكوين تسقط كتلة ما إن يمزق حولها خشب الإطار. كنا مع السودان في يوم من الأيام شعبا واحدا، والآن في السودان سودانان، لا صلة من الأرحام بينهما ولا حسن الجوار. نابى دراكيولا استباحة كل شريان بعاتقنا، فأضحى العالم العربي نقشا باهتا أثرا على حجر قديم، فأضحى العالم العربي نقشا باهتا أثرا على حجر قديم الإصفرار. العالم العربي جروا فوقه جنزير دباباتهم حتى تهشمت العظام على العظام كمثل تهشيم الجرار على الجرار. قد أصبح العرب الهنود الحمر في العصر الجديد، وليس من هند تلوح على شبابيك الخريطة أو سعاد تبين من خلف الستار. أخذ الفرنجة غيد نسوتهم سبايا، والصبايا قد هربن من القوافي في قصائدهم عرايا، والذكور تفسبكوا فوق المواقع يشبعون الكل سخرية، كأن من الذكورة أن يضيع العمر هزلا في مقاهي الشاة، والنيران تلتهم الطريق أمامهم وتدب حيث يقرفصون على الطوار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، هم يعلمون بأنك الوتد الأخير لخيمة العربي فوق الأرض، فانقضوا عليك كمثل قطعان الضباع تكالبوا نهشا وتقطيعا، كأن لهم بلحمك يا غزالا فاطميا ألف ثار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، من كل ناحية يجيء صهيل خيلهم، وظهرك يا غزالي للجدار، وعيونك الخضراء تطفر بالدموع السود أنهارا من الكحل الحزين الانهمار، والسهم تلو السهم يرسل في ضلوعك، والدم المدرار ينشر مسكه في كل منعطف تمر به ودار. المسك دل على دماك مطارديك، المسك دل على دماك مطارديك، تتبعوك وبعض بعض مطارديك بنوك، هبوا بالحجارة يرجمون القلب منك، بمن إذن هو يستجير إذا استجار؟ يدعو الإله لهم ولا يدعو عليهم، رغم أن إصابة الشريان تعني القتل، لكن رحت تبتلع الدموع دما خفيا، هكذا قدر الكبار. من يتقي عنك الرماح الخارجية يا غزالي، والجراح الداخلية في توالي؟ من تكافح أيها البلد الطعين من اليمين أو اليسار؟ هم أعملوا كل المخالب فيك، من قطر لأنقرة لتل أبيبة، فافتح يا غضنفر جيدا عينيك، يهرب من أمامك كل فار. الأمر أكثر من طبيعي إذا الأعداء عادونا، ولكن
كيف يكفر بالأبوة بعض أبناء الديار؟ إن لم يكن هذا انتحارا كيف يمكن أن يكون الانتحار؟ يا بعض بعض بني بلادي، مصر تسألكم إلى ما الخلف بينكم؟ على ما الحرب أو فيما الشجار؟ ثوبوا إلى الرشد، استردوا عقلكم من خاطفيه، تبينوا خطأ التمادي في الخطيئة، أدركوا معنى فضيلة الاعتذار، ولتعلموا أن الرجوع إلى منابتكم رجوع الفرع للجذع المثبت في قرار الأرض. دون قرار أرضكم فليس لكم قرار. ولتعلموا أن البلاد عقيدة أصلية، إن ضيعت بددا فليس لها بأي وكالة قطع الغيار. عودوا لمصر، عودوا لمصر، فإنها دوما ستعفو عن بنيها التائبين، وكل عاق حين يرجع عن عقوق الأم بار. يا أيها البلد المحاصر بالتتار، سنصد هجمتهم بأيدينا، سنجعل من أصابعنا أصابع ديناميت، بل سنجعل من جماجمنا قنابل إذ يحتم الاضطرار. سنصد هجمتهم وندفع عنك شر الكسر يا بلدي، فلا عاشوا ولا كنا إذا شاءوا لظهرك الانكسار. سنصدهم ونردهم، فالمد يعقب عصفه الهمجية، لا بد انحصار. والأمة العظمى تفيق من الحريق كطائر الفينيق بين جناحها الضوئي، والحلم المعلق في السماوات العلا عقد احتكار. سنصم آذانا عن النخب التي أودت بنا، سنصم آذانا عن النخب التي أودت بنا، في كل مشكلة لها رأيان، رأي ما ورأي ضده، ولنا دوام الاحتيار. سنصم آذانا عن الأحزاب كرتونية التعذيب، غاية جهدها إما جرائد أو مقار. وجميعهم فوق الفضائيات ينتقلون من توكشو إلى توكشو، ومن جدل إلى جدل، ومن نظرية حرة إلى نظرية أخرى، كأن حياتنا أضحت حوارا في حوار في حوار. والكل يقسم إنهم قاموا بثورتنا، وليس لنا سوى تتويجهم فوق الرؤوس قياصرا جددا، وليس سوى الخضوع لأمرهم أو نهيهم أدنى خيار. والكل يقسم إنهم نشطاء سياسيون أو خبراء حقوقيون أو زعماء افتراضيون، مفروض علينا أن يولوا باختصار. يا أيها النشطاء والخبراء والزعماء، ما أحلى التواضع، إنه صفة السحاب، يريق ماء المزن مجانا فيحيي تحتنا الأرض البوار. في آخر الأيام من يونيو لمحنا نجمة لمعت على كتف المدى، في ذات ليل مدلهم نحوها رحنا حثيثا، نحوها رحنا حثيثا، والسفينة استضل سبيلها في البحر يهديها الفنار. يا أيها البلد المحاصر، هل يفيد مع الشذا والنور والنغم الحصار؟ أنت الشذا والنور والنغم الأصيل، تعيش يا بلدي أنا ويموت للأبد التتار. تعيش يا بلدي أنا ويموت للأبد التتار.